سلام الله عليكم متتبعي قناة إبداعات بشرى. جبت لكم فيديو جديد، كنتمنى يلقاكم وانتم في احسن الاحوال ان شاء الله. فيديو خاص بالجولات كيف ما تتعرفوا، كل جمعه تنمشي وتنقرب منكم المنتجات اللي تيجيب لنا بين. هاد المرة جاب تقريبا كل حاجة خاصة بالشاطئ وبالسفر كيف ما تتشوفوا معايا، les sacs، trousses، كل شيء ديال السفر وديال الشاطئ. فيديو قصير، كنتمنى الا بغيتو تكملوه وتخليو ليا like ومشكورين. ديت لكم كيف ما العادة بالكتالوج والصور، ومن بعد la vidéo اللي كيف ما قلت لكم راه قصير. بدينا بالصور كيف ما تتشوفوا، منتجات كثيرة ومتنوعة وشي حاجة زوينة، وحتى الاثمنه في المتناول. الصراحة كاين جديد وكاين القديم حتى هو. انا كنجيب لكم جولة خاصة بكل شيء، اللي بغات تمشي لبيم والحاجة اللي عجباتها راه غتمشي لها direct وتاخذها، لان حتى الثمن كيف ما قلت لكم راه في المتناول. كاين منظمات، كاين حويجات بحال هكا رخاص، كاين des trousses، كاين ديكورات شموع. المهم انا صورت لكم كل شيء والاثمنه حتى هي، واللي ما لقاش الاثمنه تقدر ترجع للفيديو السابق او لا تشوف الكتالوج. نبداو بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نبداو بهاد les tasses بالالوان 6، دايرين غير 60 درهم، كويسات زوينين الصراحة، شي حاجة زوينة وبالالوان كل واحد في لون، دايرين غير 60 درهم، يعني الثمن زوين والديكور ديالهم زوين وحتى المادة ديالهم زوينة. هذا سروال ديال النساء داير غير 60 درهم بالالوان من taille M حتى ل double XL. وهادو دوك les disques كنظن اللي كيلعبوا بهم في la plage. وهادو des trousses حتى هما ابتداء من 20 حتى ل 25 درهم، كاينين حتى 50 طوال دايرين 50 درهم. هادو منظمات ولا قريعات، كاينه الصغيرة 25 درهم، متوسطه 30 درهم، والكبيرة 35 درهم. كل واحد ولاش بغى يستعملهم، حاجة زوينة الصراحة. كاينين هاد المنظمات حتى هما كنظن كانوا، لان ما لقيتش الاثمنه ديالهم. ديكور زوين تقدروا ديروا فيهم شحال من حاجة. هاد المرآة حتى هي كبيرة. هادو منظمات حتى هما الاغراض، حطوهم في الماريو ولا طلع ديروا فيهم الملابس الداخلية ولا حويجات الدراري، راه جابوا منهم كمية كبيرة. كيف ما شفتوا معايا الترموس داير 60 درهم، شي حاجة زوينة وفيه الاشكال حتى هو. هذا غلاي ديال الضوء داير 150 درهم، اللي بغى يزرب في تسخان الماء. جابوا حتى واحد المكواد ديال بالبخار حتى هي زوينة دايرة 130 درهم، شي حاجة الصراحة كانت داك الاسبوع. هاد الكويسات كانوا شحال هادي ديال البورسلان حتى هما، انتما كتشوفوا كيفاش دايرين، فيهم 6 وهادو 3 بوحدهم، وعاد واحد الكاس كبير بالغطاء ديالو، ها هو كيف ما تشوفوا، شي حاجة زوينة وانيقه. هادو هنايا واحد المجموعة ديال الحويجات اللي كانوا باقين، اللي بغات شي حاجة كتمشي la caisse راه كينقصوا منهم اثمنه، والحاجة اللي عليها الاقبال راهم تيزيدوا فيها، كيجيبوها زعما كثيرة. الكويسات ديال القهوة كيف ما تتشوفوا. المهم حويجات مشكلين وطويجنات، كلشي موجود. نكملوا la vidéo راه قصير الا بغيتو. هادو بخراف كيف ما قلت لكم، الصراحة كانوا من ديك المرة، فيهم الاشكال ال doré والابيض الازرق، دايرين 100 درهم، شي حاجة زوينة الصراحة. اول مرة تيجيبوا بهم هاد الشكل. كاينين دوك المروحات اللي وريتكم ديك المرة حتى هما دايرين 30 درهم. الديكور ديال الشموع 35 درهم. يعني الحاجة تتبقى مزيانه. يعني كاين هنا الاثمنه ديال هذا الشيء حتى هو راه كنصورها لكم. صافي بلا ما نطول عليكم، كنتمنى تخليو لي like والتعليق ديالكم، راني كنمشي عندكم. وهذا الشيء اللي كاين، خليتكم على خير. عطله سعيدة، السلام عليكم.